شحال بنين تفاح تاع فرنسا. لا بيه. ما تهزرش فيا صاحبي، اني نبان عيان، راني عيان. انا خدمت تاكل في التفاح. هذا السم في التفاح، هذا هو. شو انا؟ صاحبي ما مزيدش نخدم plongeur. C'est y en a marre، c'est bon. راك تفوندي. نفوندي نغسل الماعن قاعد بيها. انا نغسل الماعن، انا حطها تاعي نغسل الماعن. إيه ومن بعد فيها والو، ماكش يشوف فيك. انا ما نقول حتى لواحد، والله ما نقول حتى واحد. علاه ما تخدمهاش تا؟ عاون ماشي كيف كيف. يا جمال عاوني. جمال تشوتشو. جمال هام فاتحة، كنت في ال supérette، قال لي sachet خلص، قلت له كيف تجي للجزائر معمرة ساشيات. يا جمال راني قدامك، على راك تعيط انت صايش على بالك، لابس les baskets تزيد الجيلي. يا ودي كنت في ال supérette، كنت المضامي واحد القوريه، يا ودي poupée هكذا faux plafond عندها 20 سنة. جمال انا قاعد نغزر فيها من بعيد وهي جاية تك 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 تك، كنت حنقول لها bonjour merci، يخلصوا les unités. جمال ما خافتش منك؟ لا تخاف مني، تبان سارق تا هكذا. انا نبان سارق؟ حاشاك نبان سارق. déjà انت ما تعرفش تهضر français، ما تعرفش تهضر عربية، ما فهمش كيفاش تكومونيكي معاها. هاوك غلط يا جمال، والله راك غلط. حنا سلالة كاع قاريين، شو ولاد عمي قاريين، ولاد خوالي قاريين، خياتي قاريين، غير انا ما قريتش. انا ما قريتش على خاطر خرجت نخدم. كاماتشو راهو يقول ما قريتش على خاطرش خرجت نخدم، ماشي مشكل، نولو شوية للور ونفيريفيو. المهم كي يجي خارج صباح الحاجة الاولى اللي ينساها sac à dos، مالا يعاود يولي، من بعد ينسى التليفون يعاود يولي، يزيد ينسى الكاسكيطه يرموها له من البالكون، وكي يلحق للل lycée يصيبو مغلوق، يمالا يعاود يولي للدار. هذه هي حكاية كمال. انت jamais خدمت في البلاد، نعرفك كاماتشو، بركة ما تكذب، بركة انا صحة جو يحي وش بيك، انا بلاد كاع تاكل عليا، انا زوجت كاع خياتي قبل ما نطلع، ال faïence في الدار وعاودتو صاحبي، يحي وش بيك، انا كي ينوو يمدوا la ديالي يعيطوا لي، انا نمدها يا هاك، هيا هاك F4 direct. اعطيني واحدة جمال. هيا تا تا، هيا هاك F2. رايدك رايدك. جمال يا جمال، انا عبك يشوفك يا جمال شغل تجيني la confiance. على بالي كحل صاحبي، ترشق ترشق. على بالي على بالي، يا غبري يا غبري يا غبري على جبل شحال جبال. يا ودي تاخذ رايي جمال، لو كان تهبط للبلاد دير فيها cosméticien طرطق به الدنيا. مليحة هذه مليحة، اروح نقول لك اروح. شو راح في l'opticien؟ يا ودي اروح نقول لك اروح نقول لك. فيليب فيليب فهمتها وحدك صح اخويا. يا راح قلعها ما توليش. جمال فيليب. يا ودي روح قلت لك خلاص. فيليب جمال. يا ودي روح. عيني كنت مبرونشي نزابي جمال. وحده لعمي فيليب. والله ما طيح له، روح روح، والله ما طيح له. صح روح خرجني كاع. ما خافتش منك؟ علاه تخاف مني؟ تبان سارق تايا. حاشاك نبان سارق. كيف؟ اي كمل اي تبان سارق. ايه باش هضرت معاها؟ مثلا راح لبسارق. انا نقولها. ما قالهاش فكرته. لا لا راني جاي بشوية، راني جاي. كيفاش حبست؟ هو كي يعطيني تاوعي. هو tellement اللي ينسى يعطيني تاوعي، يلعب انا هو. رمضان على قناة نوميديا، حلوة لمتنا.